نخدموا ليك. الله يسلمك. سيد المدير عندنا في مانيش سيد المدير. سيد الوالي. مش عارف انت خايف من المدير ولا؟ لا لا. خايف، لا خايف من المدير. بالك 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 شفتو امبارح في المنام. معليش، وين المدير اللي تحوس عليه؟ DEP ولا؟ لا. واه وين؟ معليش، هاتي هاتي. كاين réseau هنا؟ كاين réseau. كاين réseau. كاين réseau. 2G ولا؟ 3G. 3G. Donc في هذه المنطقة كما هذه نائية عندهم الماء، خدمنا لهم الطريق. والمدرسة ان شاء الله. والمدرسة وين يقراو ولادهم؟ كاين واحد المدرسة. دوك وين يقراو؟ وين يقراو دوك ولادهم؟ يقراو 2 كيلومتر منا في 2 كيلومتر. 2 كيلومتر. عندهم transport scolaire؟ عندهم transport scolaire. ويروحوا في la piste؟ يروحوا في la piste. Vous êtes sûr عندهم transport scolaire؟ يروحوا بنا. الشباره يقول عندهم transport، الكاتب العام تاع البلدية ما عندهمش. يروحوا لل CEM، transport scolaire كاين ال CEM. ما عندهمش، ما عندهمش، il faut le faire. Bon معليش، كي درنا le groupe scolaire، كي درنا هادو groupe scolaire، on règle le problème du transport، parce que نقربوا المدرسة. هذا هو l'objectif. هذا في اطار المناطق النائيه. النائية، projet PSD dans le cadre des PSD. Des zones à promouvoir, des zones rurales. Zones rurales، المناطق النائيه. المقاول عنده 12 semaines. 12 semaines، 3 mois. D'éducation. امين العام تاع مدير التربية وراه؟ تربيه. سارعا سير، كيف نكملوها؟ وراه ال mobilier، وراه المدير، وراه الاستاذ اللي كذا. كيفاش تكملنا المقاول؟ كيفاش كملناها؟ 15 يوم تكمل، سبحان الله العظيم. ولا ما تخليها ليش 9 ايام وتجي مع اول نوفمبر نرفعوا الاعلام، الاعلام يطلع لهنا في اول نوفمبر. وراه مدير التربيه، وراه الكاتب العام. مسيو الوالي، l'équipement كاين في البلديه. لا، نهضر على التأطير، يجيبونا المعلم هنا. التأطير oui. ايوا المعلم هنا ولا clôture؟ لا، ما كاينش la clôture. ما كاينش la clôture وصافي، ما فيهمش عطاونا 3 classes plus. L'estimation de 600 millions. يا ودي شوفها والله نرجع للنظره الاولى. Trois classes. Une extension, une extension. Trois classes, trois classes، ما عندهاش mur de clôture، ما كاينش sanitaire. الاولاد هنا. Sanitaire. درنا les demandes. واش دير les demandes؟ استنى دوك، استنى، vite bien, vite bien. Le marché فيه 1 مليار 100، ها فيه 1 مليار 100. Ça marche, ça marche. Convention. مليار convention. Un avenant. Je vous donne les crédits, un avenant travaux complémentaires. On applique les mêmes prix unitaires. Une estimation de 600 millions de centimes. يا ودي ان شاء الله 700. هذا مهم pour le lancer. النهار الاول، النهار الاول كي يسجلوا groupe scolaire كيما هكذا ديروا en entier. توسيع الملحق. وال sanitaire ما ديروناش واش درتو في l'école هذه، ما ديروناش كارثة اللي شفناها قبيل، سبحان الله العظيم. Les mêmes prix unitaires في ال contrat، ديروا travaux complémentaires ولا travaux supplémentaires؟ Complémentaires, les travaux complémentaires, le mur de clôture وال sanitaire. شحال عدد التلاميذ اللي هنا اللي يقراو؟ درتوا الاحصاء؟ Voilà، ما عندكمش الاحصاء. بنينا مدرسه ما على بالناش شحال رايحين يقراو. Transport scolaire ما كانش. بنينا une école بلا l'achèvement. انا اول نوفمبر يطلع الاعلام، هي اول نوفمبر يطلع الاعلام و le mur de clôture يندار parallèlement القراية تاعهم، ومدير التربية كلفوا سيد الامين العام على وجه السرعة يبعث المعلم. عندنا les vacances نتاع ديسمبر هذو، ارواح. سيد الرئيس. يا سنة هنا نروض، معليش عندك الحق اهضر، بصح يهضر واحد، تهضروا في ثلاثة خليكم تهضروا بيناتكم. صحيح. وراه l'éducation ها الله مع البلدية عندكم les crédits paiement، خلصوه. Présenter situation. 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 جبتها ولا ما روح يا عبد الله، والله غايب. الوالي هذا programme PSD ماهوش Subvention commune. On a les crédits 623. Ça fait 623. حاول امين. حطيته. واه، mais كان زيارة رسميه. تفاهم انت والشاب داير، هضروا هضره واحده. تفاهم انت والمقاوله، هضروا هضره واحده. اذا كان يا ولد، قلت لكم اللي يحب يكذب عليا يقول لي الحقيقه. يا ناس الخير، اللي يحب يكذب يقول الحقيقه، ما تكذبوش علينا. على الاقل واحد كاين واحد قال لك، واحد قال لك حياته كامل هو يكذب، واحد النهار ندم، يكذب يكذب يكذب، قال الحقيقه، الناس الكل كذبوه خاطر كذاب. انا دوك تقولوا لي، واحد يقول لي كاين نقل، واحد يقول لي ما كانش، واحد يقول لي la situation محطوطة له، يقول لك ما جاتش. فهموا رواحكم. On ne gère pas دواوير، لازم نسيروها بعقلية الدوار، نعيشوا كيما الناس عايشين هنا، ما نخدموهاش في البيروات. وكان ما جيناش حنا اليوم ممكن ما تجيوش. المقاول مش خالص، الحيط مش مديور، ال sanitaire ما كانش، حتى عدد الاولاد اللي يقراو هنا ما على بالكمش للاسف. و régler نمشي مع مدير التربية و régler هذه هنا. ها ما نبنيوش 3 اقسام باش نخليوها هكذاك، نخليوها مهمله. واول نوفمبر يطلع الاعلام هنا وكمل على وجه السرعه. Je vous donne les crédits وديروا l'avenant، ولو plus de 20% j'accepte، وانما on applique les mêmes prix unitaires في ال marché. هذا وراه c'est des quantitatifs، bureau d'études دير les quantitatifs يا اخي، c'est les mêmes quantités خلاص، les mêmes quantités، les mêmes prix unitaires en travaux. كاين complémentaires. جديدة تاع les sanitaires ولا؟ واش من جديده؟ تخلص عليها سيدي، تخلص عليها، روح غنفريها لنا. لا، ماشي تخلص عليها. واه. والله اذا مازلنا نخدموا مع CTC نديرو contrôle. وراه المشكل mur de clôture، mur de clôture سهله. les sanitaires ولا les mêmes plans، les mêmes plans، دير يا mur de clôture، خدموا selon les normes وما ديروناش sanitaire. واش شفتوا انا في l'école هذيك؟ صراحة يعني للأسف. شوفوا les plans types عند DEP، هاو داير في les écoles primaires، on a les écoles primaires تحفة. هزوا منهم سيدي، هزوا العبرة من حاجة مليحة. واش حبيت تقول يا سي محمد؟ طيب.